مرحبا أصدقائي. اليوم غنشوفو مع بعضياتنا واحد لا نوسيون مهمة، يعني من بعد ما كنا شفنا لا كرياسيون مونيتير وشفنا واحد هذاك لو بوفوار اكزوربيتون ديال لي بنك، كيفاش كيديروا لا كرياسيون مونيتير، كيفاش انهم الكري دو لا موني. دونك غنشوفو هذاك لي في ولا هذيك لا تيوري de multiplicateur de crédit. Donc multiplicateur de crédit. Donc هذاك المultiplicateur de crédit يعني هذا بحال واحد المضاعف. يعني مثلا في الاول هذوك لي كريدي اللي داك لي بارن اللي كيكون عند واحد لا بنك خداتو من عند واحد الكليون ديالها. هذاك لي بارن مثلا ولا كتكون مثلا لا بنك عطاتها لا موني سونطرال مثلا، واحد لابارتي كتحطو واحد لابارتي كتحطو في لا بنك سونطرال على شكل ريزيرف اوبليغاتوار. يعني مثلا البنكه لا بنك سونطرال كتقول لواحد لا بنك كتقول لها شوفي هذوك الكليان اللي غاديين يجيو يحطوا الفلوس عندك غادا تشدي واحد الجزء من هذوك واحد البورسونتاج 20% ولا هادي من هذوك لي ديبو اللي عندك، وغادا تجيبي تحطيه عندي سو فورم ريزيرف اوبليغاتوار، بزز منك كتبزز عليها، وداك الشيء اللي بقى عطي به كريدي ديري به اللي بغيتي. دونك لا بنك كتحط واحد لا بارتي في لا بنك سونطرال، وداك الشيء اللي بقى كيبقى عندها دي ريزيرف ديالها دي ديبو ديالها، وكتقدر تبدا تعطي على باز ديال هذاك الشيء اللي عندها، كتبدا كتعطي دي كريدي. ولكن هذيك لي كريدي اللي كتعطي راه كدير اون كرياسيون اكس نيلو. هاد اون كرياسيون اكس نيلو، كرياسيون اكس نيلو كتعني بانها دارت واحد عطات واحد الكريدي à partir de rien du tout. juste كتكتب لك واحد لو شيفر في الكونت بانكير ديالك. دونك لي بنك كوميرسيال مني كيعطيو هذاك لي ريزيرف اوبليغاتوار كيعطيوه لا بنك، صافي لا بنك كتقلب عليهم، ما كتبقاش مبرسطان، كيولي عندهم الحق انهم يعطيوك دي كريدي من والو. جوست كتمشي خاصني نشري واحد لا فواتور كتسوى 100 مليون مثلا، كتقول لك واخا غنعطيك كريدي ديال 100 مليون، صافي كتلقى في الكونت ديالك 100 مليون زادت. هذيك ليكريتور راه اكس نيلو ا بارتير دو ريان. واخا كاين هذاك 80% ديال اللي بي عندها ما كتعطيهمش لك، يعني هي راه اون رياليتي راه ما عطاتك والو، غير واحد ليكريتور لا موني سكريبتورال، لا ماس مونيتير كتزاد، داك لو ديبو ديالك كيتزاد. دونك هذاك الكريدي اللي عطاتو لك انت اشنو غدير به؟ انت باغي تشري طوموبيل، بيان سور غادي تمشي غادي تخلص هذاك لو كونسيسيونير، هذاك السيد اللي غيبيع لك الطوموبيل، وهذاك السيد غادي يمشي يشد هذيك 100 مليون غتفيرسيها ليه في الكونت بانكير ديالو. يعني هذاك السيد اللي شريتي من عنده الطوموبيل غيحط هذيك 100 مليون، غيدير ديبو، غيحط هذيك 100 مليون في بنك اخرى، غيدير ديبو. ها الكريدي اللي خديتي انت اللي دارت لا بنك ديالك دار واحد الديبو في بنك اخرى. يعني هنا منين كتجي هذيك لي كريدي فون لي ديبو، يعني كريدي تعطى غادي يشكل واحد ديبو في واحد لا بنك اخرى. هذيك لا بنك غادي تشد حتى هي هذاك لو ديبو، غادي تحط واحد البورسونتاج منه في لا بنك سونطرال كوم ريزيرف اوبليغاتوار باش تهنى من لا بنك، كتقول لها ها كيرزقك، وداك الشيء اللي بقى ليها حتى هي كدير حتى هي ديك كريدي. مثلا واحد السيد باغي يشري دار، غيشري داك السيد عاوتاني الدار، غيمشي يخلص داك السيد اللي بيع عليه الدار، غيحط حتى هو غيدير ديبو، وكتبقى من هذيك لا بنك الاولى اللي بدات هذه العمليه كيبقاو لي كريدي كتبقى بنكه كدير كريدي، وهذاك الكريدي كيولي ديبو في بنكه اخرى، وهذيك البنكه كدير كريدي، وهذاك الكريدي كيدير ديبو في بنكه اخرى، وهذيك البنكه كدير ثاني كريدي، وكيبقى غادي
حتى كنوصلوا لواحد ليميت اللي هو طالع بزاف، واحد لو بوتونسيال طالع بزاف. دونك شكون اللي كيخلي هاد لي كريدي كيبقاو يمشيو بحال هكا ويتزادوا؟ كاين واحد لو ملتيبليكاتور دو كريدي. يعني نقدروا مثلا هذاك لو ملتيبليكاتور دو كريدي يعني كيخلق ليا واحد لا ريلاسيون، واحد العلاقه ما بين لا باز مونيتير، يعني لا باز مونيتير يعني لا موني اللي كاينه، يعني لي ديبو اللي كاينين في لي بنك ولي بيي اللي كيدوروا في ليكونومي. يعني كيخلق ليا واحد العلاقه ما بين هذيك لا باز يعني لي بيي اللي كاينين عند لي بنك ولي ريزيرف اوبليغاتوار، وما بين لا ماس مونيتير يعني la création monétaire ou le potentiel de la monnaie nouvelle qu'on peut créer يعني اللي بي جداد ولي ديبو اللي غيوليو جداد. دونك هاد لو ملتيبليكاتور دو كريدي كيعطيني واحد العلاقه ما بين لا باز مونيتير اللي هي لي بيي لا موني فيديسيير وما بين لا ماس مونيتير qu'on peut créer. يعني هنا هاد لو ملتيبليكاتور دو كريدي كيعطينا دي زانفو كيمشي. هاد لو ملتيبليكاتور دو كريدي هو تيوريك، يعني اون فا فوار كو في الواقع راه ما كيكونش صحيح 100%، كاينين دي ليميت. ولكن جينيرالمون هادوك لي زوتوريتي مونيتير لا بنك سنترال هاد لو ملتيبليكاتور دو كريدي كيعطيها دي زانفورماسيون على لو بوفوار دو كرياسيون مونيتير. يعني يعني الا بقى هاد لو ملتيبليكاتور دو كريدي كي خدام على لو لون تيرم راه يقدر من 100 مليون نكريي 500 مليون، ما عنديش مشكل الا بقى خدام كما قلنا بوحدو في لو لون تيرم. بيان سور الدوله الا شافت لا ماس مونيتير كتزاد بزاف، الا شافت لي بنك كيكريو لا موني بزاف، عندها دي زانستريمون باش كتدخل باش كتليميتي من هذيك، عندها لو بوفوار انها كتاخذ لا ليكيديتي، انها تقدر تطلع لي ريزيرف اوبليغاتوار، انها كتطلع لو طو دو ريسكونت، كتطلع لو طو دانتيري ديبيتور، ممكن دير دي شوز دي زانستريمون باش انها كتحبس من هذيك لو بوفوار ديال لا كرياسيون مونيتير ديال هذوك لي بنك كوميرسيال. مي جينيرالمون هاد الملتيبليكاتور دو كريدي كيخدم. دونك الا فرضنا مثلا واحد يعني لو راسيو ديال الريزيرف اوبليغاتوار، يعني العلاقه ما بين لا موني، يعني العلاقه ما بين لا موني يعني سنترال اللي كاينه يعني اون بنك سنترال، يعني لي ريزيرف ديال هذوك لي بنك كوميرسيال في لا بنك سنترال، وما بين لي ديبو اللي كيكونوا عند لي بنك. دونك هذاك لو راسيو يعني كيتسمى لو راسيو دي ريزيرف اوبليغاتوار. اش كيساوي هاد لو ريزيرف دو لو راسيو دو ريزيرف اوبليغاتوار يعني بتيت ار كيساوي ار. يعني ار شنو هو ار هما قلنا هما هذاك لي ديبو اللي كيكونوا في لا بنك سنترال ديال لي بنك، يعني لي ريزيرف اوبليغاتوار اللي كيكونوا في لا بنك سنترال يعني كيكونوا اون موني سنترال يعني بلي بيي على لي ديبو. لي ديبو هما هذوك لي ديبو بونكير لي ديبو بونكير اللي كاينين، لي ديبو بونكير اللي كاينين عند لي بنك، يعني لي ديبو اللي كيجيريو هاد لي بنك، يعني الفلوس ديال الناس اللي محطوطين في لا بنك. دونك هذا كيعطينا هذاك لو راسيو دو ريزيرف اوبليغاتوار. سيبوزون حنا هاد لو راسيو هذا مثلا كيساوي 20%، عندنا هاد لو راسيو كيساوي مثلا 20%، يعني لو راسيو دي ريزيرف اوبليغاتوار. لنفرض مثلا كون مثلا واحد لا بنك عندها ليبارن، يعني لي بيي اللي عندها يعني لا موني لا باز مونيتير اللي غنبداو بها. لنفرض ان هاد لا باز مونيتير اللي غادي نبداو بها اش كتساوي مثلا 100 اولا غنديرو مثلا غنسميوها ريزيرف اكسيدونتير يعني واحد لا بنك عندها في الاول لقينا بان عندها واحد 100 دو لا موني. دونك
دابا ملي كنبداو بحال هكا كيبداو كيجيو دي فاغ دو كريدي كما شفنا. يعني في الاول كيكون ديبو، ابري كتبدا كتجي واحد الفاغ دو كريدي، ديبو هذاك لو كريدي كيدير دي ديبو، من بعد كتجي فاغ اخرى دو كريدي، هذوك لي كريدي كيديروا دي ديبو، وكتجي فاغ اخرى دي كريدي، وكيبقى هاد الملتيبليكاتور دو كريدي كيتمشى بحال هكا. دونك كيكون بحال واحد لو جو، يعني ميلونج ما بين لا موني سكريبتورال وما بين لا موني فيدوسيير. دابا مثلا شنو غيوقع؟ اللي كيوقع هو انه في الاول كنبداو بواحد 100. هذيك البنكه ملي كتكون عندها 100 اشنو كدير؟ هذيك 100 غادا تحط واحد 20 منها 20% 20%، غتحطها 20 غتحطها ريزيرف اوبليغاتوار، و 80 اللي غادا تبقى تقدر تعطي بها ديك كريدي. هذاك لو كريدي اللي كتمشي اللي كدير هي غيدير واحد لو ديبو لواحد لا بنك اخرى. هذيك لا بنك حتى هي غادا تبدا بهذيك 80، كتشد 20%، كتشد 20% من 80. شحال 20% من 80 هي 16. وداك الشيء اللي بقى غتبقى ليها 64، غتبقى ليها 64. هاد 64 غيبقى عندها تعطي به دي كريدي. داكوغ، غتعطي به دي كريدي. من بعد هذيك لي كريدي اللي غادي تعطيهم غيمشيو غيديروا دي ديبو. هذوك لي ديبو اللي غيوليو يعني لي ريزيرف اللي غيوليو جداد اكسيدونتير هما هذيك 64. دونك هذوك لي بنك ملي هذيك البنكه اللي غتكون عندها مثلا ديك 64 20% منها هي 12.8 غادا تحطها ريزيرف اوبليغاتوار، يعني كتعطيها لا بنك سنترال. يعني هادو اللي هنا اللي كنشوفوهم هنا، هادو اللي كتشوفوا هنا، هادو كيمشيو دي ريزيرف، اوبليغاتوار. هذا الرزق ديال هادو ما كنتوشيوش فيهم، هذيك 20% ديال لي ريزيرف اوبليغاتوار، يعني فلوس ديال لا بنك سنترال. هادو كنحطوهم في لا بنك سنترال. وهادو هما هادوك لي كريدي، هادو هما كون ابل دي كريدي. هادو هما لي كريدي. دونك هادو لي كريدي اللي كيعطيو لي بنك. الصفر ما كيبانش. دونك هادو هما لي كريدي. دونك قلنا ملي غتكون عندنا 64 غنعطيو لا بنك سونطرال رزقها اون موني سونطرال، ولا هاكي حنا تهنينا منك. وداكشي اللي بقى كتعطي به حتى هي دي كريدي اللي المونطون ديالو غادا تكون 51.2. دونك هاد 51.2 حتى هي غادا تكون كريدي اللي غنعطيوها لواحد اللي غادي يشكل حتى هو ديبو في واحد البنكه اخرى. هذيك البنكه غادا تشد 20% تحطها اون ريزيرف اوبليغاتوار في لا بنك سنترال بالوراق، واللي شاط غتعطي به حتى هي دي كريدي. وكيبقى هذاك شوف اش بدينا في الاول، بدينا ب 100، وكيبقى هذاك لي في ديال الملتيبليكاتور كيبقى غادي يعني ما كيساليش حتى كنوصلوا لواحد المرحله اللي كيوليو هذوك الريزيرف اوبليغاتوار. يعني البنكه
كيولي لو نومبر يعني هذوك لي بيي اللي كانوا عندنا في الاول ديال 100 كنكونوا عطيناهم كلهم لا بنك، ولي كريدي اللي كيكونوا خرجوا غيوليو 500 يعني 500. دونك ليكونومي اللي غتبقى تدور دونك في الاول ملي بدينا ليكونومي شحال كان في لا ماس مونيتير، شحال كانت لا باز مونيتير يعني لي بي اللي كانوا اللي كان لي ريزيرف اكسيدونتير اللي كانوا على ديك لا بنك الاولانيه هما 100. بقينا كنعطيو دي كريدي وفي نفس الوقت كنديروا دي ريزيرف اوبليغاتوار في لا بنك حتى هادوك لي لا ماس مونيتير اللي كانت في الاول ولات 500. يعني كنلاحظوا بان لا ماس مونيتير تضاعفت ضربات في 5، يعني من 100 ولينا في 500. شو شحال عطينا ديال لي كريدي؟ هذا هو ليفي ديال الملتيبليكاتور دو كريدي. يعني هاد لي نوفو كريدي هادو 80 64 51.2 اكسيتيرا، هاد لي نوفو كريدي كيديبوزاو كيوليو دي ديبو افي، يعني هادو كيوليو هما لي ديبو افي في لي كونت ديال لي كليون، في لي كونت ديال الناس. دونك هادوك لي ديبو افي المونطون ديالهم كتولي 500. يعني كتكون يعني هاد لي ديبو افي اللي ولات 500 راه كبر من هذاك على هذوك الفلوس اللي كانوا في الاول اللي هي 100. دابا لينا فريد مثلا هاد الريزيرف هذا، يعني مثلا لا بنك سنترال يعني بنك المغرب بغات ان لي بنك كوميرسيال يعطيو بزاف ديال لي كريدي. حنا ما بغيناش لا ماس مونيتير لي ديبو افي ديال هذوك لي كليون يتزاد لا ماس مونيتير غير ب 500. حنا بغينا لي بنك يبقاو يولي عندهم واحد البوفوار كبر، بوفوار كتر. بغينا نديرو واحد البوليتيك دو رولونس ياك اقلاع اقتصادي، وبغينا لي بنك كوميرسيال يعطيو دي كريدي. اش كدير لا بنك سنترال ولا بنك المغرب؟ هذاك لو راسيو دي ريزيرف اوبليغاتوار تقدر تهبطو مثلا توصلوا ل 10% مثلا، هو من 20% كيوصل ل 10%. دونك هنا كتولي من هذيك 100 10% كنحطوها و90 10 كنحطوها و90 كنعطيوها كريدي. هذيك 90 كنشدو 9 كنحطوها وداكشي اللي بقى 81 ولا هذيك كنعطيوها كريدي، وكنبقاو حتى كنوصلوا بان لا موني كري كتولي لا موني كري كتولي 1000 كتوصل 1000. يعني قد ما كنهبطوا هاد لو راسيو دي ريزيرف اوبليغاتوار قد ما لا موني كري كتزاد، قد ما كنطلعوا هاد لو راسيو دي ريزيرف اوبليغاتوار هاد لا موني كري كتنقص. دونك هنا كنلاحظوا بان هذيك لا كرياسيون مونيتير كنحسبوها باش كنحسبوها بهذاك ليفي ملتيبليكاتور، يعني كنحسبوها بهذاك لو ملتيبليكاتور دو كريدي. دونك هذاك لو ملتيبليكاتور دو كريدي اشنو كيعطينا العلاقه ما بين لا ماس مونيتير كيساوي واحد ملتيبليكاتور ك فوا لا باز مونيتير، يعني هذاك دلتا يعني التغير ديال يعني لا فارياسيون يعني لا فارياسيون ديال لا باز مونيتير كتعطينا لا فارياسيون ديال لا ماس مونيتير. دونك هنا هذيك لا باز مونيتير اللي كانت عندنا ضربناها في واحد الملتيبليكاتور عطاتنا واحد لا ماس مونيتير. يعني بحال كنقولوا مثلا هذيك 100 بحال دابا هذيك 100 اللي كانت عندنا في الديبار ضربناها في واحد الملتيبليكاتور دو كريدي اللي كيسوا مثلا 5 يعني ك ايكال 5. دونك لا ماس مونيتير اللي لا موني كريي ولات هي 500. دونك في هذه الحاله هذاك ك يعني الملتيبليكاتور دو كريدي كيساوي 5. دونك
كيفاش كنحسبوا هاد كيفاش كنحسبوا كنوصلوا لهاد الملتيبليكاتور دو كريدي. دونك حنا كنعرفوا بان مثلا اش لا باز مونيتير. لا باز مونيتير اش كتساوي؟ لا باز مونيتير يعني الموني دو باز، يعني لا موني سونطرال اللي كاينه، هما هادوك لي بيي يعني لي بيي اللي كاينين 200 درهم 100 درهم بلس اللي كيدوروا اللي كيكونوا عند لي زاجون نون فينانسيي اون سيركولاسيون بلس ار هما لي ريزيرف اوبليغاتوار ديال لي بنك سونطرال ديال لي بنك كوميرسيال auprès de la banque centrale. ياك؟ ولا ماس مونيتير اش كتساوي لا ماس مونيتير؟ لا ماس مونيتير كتساوي هادوك لي بيي اللي كاينين اون سيركولاسيون بلس بيان سور لي ديبو اللي كاينين، لي ديبو اللي كيجيو من لا كونتربارتي ديال لي تيتر، من لا كونتربارتي ديال لي تيتر دو كريونس، من لا كونتربارتي ديال لي كريدي اكوردي aux entreprises، من لا كونتربارتي. دونك مثلا انتربريز فاش كتعطي فاش كنعطيو شي انتربريز كريدي لا كونتربارتي كيكون ديبو، فاش كنديرو لي سكومج ديال واحد لي في كوميرس لو كونتربارتي كيكون ديبو، فاش كناخدو البون دو تريزور لي كونتربارتي كيكون ديبو. دونك لا ماس مونيتير كتكون من هادوك لي بيي بلس لي ديبو. داكور. حنا عارفين ار لو راسيو دو ريزيرف اوبليغاتوار اش كيساوي هادوك لي ريزيرف اوبليغاتوار اللي كاينين في لا بنك سونطرال او الموني سونطرال سور هادوك لي ديبو. يعني لي بنك كوميرسيال كيشدوا هادوك لي ديبو اللي عندهم اللي كيجيريوهم لي ديبو ديال الناس وكيطبقوا عليهم واحد البورسونتاج او موني سونطرال كيمشيو كيحطوه في لا بنك سونطرال. وكاين عندنا سكون ابل بي petite b هي la préférence pour la liquidité. Petite b هي la préférence pour la liquidité. préférence pour les billets. يعني كنتوقعوا ان مثلا لي بيي اللي غادي يخرجوا من السيستم بانكير اللي غادي يبغيوهم هذوك لي زاجون نون فينانسيي باش يخدموا بهم، كنقولوا مثلا لي بيي. شنو هما هاد لا بريفيرونس بور لي بيي؟ يعني كنشدوا هذوك لي بيي اللي كاينين كنقسموهم على لا ماس مونيتير، يعني لي بيي اللي كاينين sur la masse monétaire كيعطينا ce qu'on appelle la préférence pour les billets، يعني la préférence pour la liquidité. يعني هادوك les agents non financiers كيبغيو هاد لا liquidité لانها كيديروا بها لي ترانزاكسيون ديالهم. دونك حنا كنكونوا حاسبين هاد لا préférence pour les billets ولا la préférence pour les liquidités. دونك هذا قلنا هذه لا ماس مونيتير، هذه لا باز مونيتير، هذا لو راسيو دي ريزيرف اوبليغاتوار، هذه لا بريفيرونس بور لي بيي ولا لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي. بيان سور هادشي كلشي غير تيوريك، تقدر هاد لا بريفيرونس اون فا فوار دي ليميت. ابري دونك هاد اش لا باز مونيتير نقدروا نشدو هاد هنا هاد بي هادي كنخرجوا منها هاد بي كنخرجوا منها هذيك بيتيت بي هذه كتعطينا ان بيتيت بي اش كتساوي؟ كتعطينا ان بيتيت بي ان بي لي بيي. دابا غنخرجوا لي بيي من هنا، ان لي بيي اش كيساويو؟ كيساوي petite b la préférence pour les billets fois la masse monétaire. دونك الا شديت يعني كنشد غير هاد ام كنطلعها الفوق وكيبقى عندي لي بيي، ما درت والو. يعني لا ماس مونيتير الا ضربتها في لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي في لا بريفيرونس بور لي بيي كتعطيني لي بيي اللي كاينين. فهمنا؟ وإلا شديت دابا بغيت نجبد لو راسيو، بغيت نجبد لي ريزيرف اوبليغاتوار بنفس الطريقه بغيت نجبد لي ريزيرف اوبليغاتوار. دونك لي ريزيرف اوبليغاتوار
اش غيولي عندي؟ غيولي عندي باللي لي ريزيرف اوبليغاتوار غيوليو كيسواو ليا غيوليو كيسواو ليا petite r le ratio de réserve obligatoire fois D fois les dépôts. D'accord? Donc faites attention. دونك هنا كنقول بان غنقول بان غنجي هنا وغنكتبها باش ما يتخلطش لكم داكشي باش ما تدوخوش ليا. دونك ار غنجبدها من هادي غنطلع ديال الفوق غيبقى عندي ار شنو هما لي ريزيرف اوبليغاتوار اللي كيكونوا في عند لا بنك سنترال كيساويو ليا petite r le ratio de réserve obligatoire fois les dépôts. لحد لهنا كلشي مزيان ياك؟ دونك هنا غنعاود نكتب هاد لا باز مونيتير. كيفاش غنكتبها؟ غادي نقول بان لا باز مونيتير هي بي، و بي قلنا هي petite b la préférence pour la liquidité fois la masse monétaire plus R و R ما غنعاود نكتب R اش غنكتب في بلاصتها le ratio de réserve obligatoire fois les dépôts. حد هنا مفهوم؟ دونك كنجي دابا كنكتب M حتى هي بطريقه اخرى. دونك كنقولوا M لا ماس مونيتير ها هي M ها هي B بلس D هي لي بيي بلس لي ديبو. قلنا هاد لا ماس مونيتير غنكتب انها عوض ما نكتب هاد بي غنكتب بتيت بي لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي فوا ام. ها هي منين جبتها دونك عوض ما نكتب بي حطيت هادي. انتبهوا معايا الله يرضي عليكم. وغنزيد عليها دي حيت عندي هنا بي بلس دي غنزيد عليها دي ياكو. دابا انا دي دابا انا عارف ثاني باش ثاني ما تدوخوش. دابا هنا كنقولوا ام ايكال بي بلس دي ياك. دابا الا بغيت نخلي غير دي بوحدها دي اش كتساوي ام موان بي. دونك هاد بي غنجيبها. دونك هاد دي اش كتساوي كتساوي ام موان عوض ما نكتب هاد بي غنكتب هادي غنكتب بي فوا ام دونك غادي نجي دابا احنا لقينا دي هي ام موان بي فوا ام. هاكو اللي متبع معايا راه ما غيلقى حتى مشكل في هاد راه هادشي راه حساب ديال السابعه التاسعه الثامنه. دونك هنا غنعاود نكتب هاد لا باز مونيتير هادي حنا قبيله شفنا منين جبناها غنعاود نكتبها. دونك غنقول بان لا باز مونيتير اش كتساوي هاد بي فوا ام غنخليها كما هي بي فوا ام بلس غاديك ار هاد ار هادي غنخليها فوا دي غنحط هادي اللي لقيت دابا غنحل القوس ودي غتولي هي ام موان بي يعني لي بريفيرونس بور لا ليكيديتي فوا ام. فوالا وغنسد. دونك غنزيد نكتب اش لا باز مونيتير غنشر كتبان لي غنشر. دونك بيتيت بي لا بريفيرونس فوا لا ماس مونيتير بلس لو راسيو دو ريزيرف اوبليغاتوار غنضربو في لا ماس مونيتير يعني كنبدا نشر موان كندير موان هاد ار غيتضرب في بي في ام يعني لو راسيو دو ريزيرف اوبليغاتوار فوا لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي فوا ام. دونك هنا كتبان لي ام كاينه فين ما كاينه بارتو. دونك هذا يعني دونك اش غادي ندير غنكتب لا باز مونيتير وهنا غنعمل بهذيك ام غنعمل بلا ماس مونيتير حيت حنا قلنا بان كاينه علاقه ما بين لا باز مونيتير ولا ماس مونيتير
والملتيبليكاتور دو كريدي هو العلاقه اللي بيناتهم. انا غير كنبرهن لكم كيفاش غنحسبوا هاد لو ملتيبليكاتور دو كريدي. دونك تبعوا معايا الله يرضي عليكم. دونك هنا ام عامل le petit b, la préférence pour la liquidité, plus, voilà, plus R, le ratio de réserve obligatoire, moins R fois la préférence pour les liquidités. Donc, هذا هو M. إذن دابا من هنا إلا بغيت نخرج لا ماس مونيتير. دونك عندي اش كتساوي لا ماس مونيتير فوا هادشي. اذا لا ماس مونيتير هي اش فوا واحد على هادشي. داكوغ. دونك لا ماس مونيتير كتساوي يعني هاد البارتي هي هادي غنهبطها لتحت. داكوغ. غتولي عندي دونك غتولي عندي هي دونك غتولي عندي دونك ام غتولي كتساوي دونك ام غتولي ديزولي دونك ام دونك هنا غنديرو ام غتولي كتساوي ليا ديزولي مزامي غتولي كتساوي ليا ديك اش لا ماس مونيتير divisé sur هذيك B plus R moins R fois B moins B fois R ou la R ou la B fois R. Donc هذه غنسميوها M. دونك من هنا دونك شنو لقينا بان ام شدينا ام وهبطنا هذه يعني ام ولات كتساوي بي بلس ولات كتساوي بي بلس ار موان ار فوا بي. دونك اش كتساوي دونك ام غنهبط غنقول بان ام كتساوي on va dire que M اش كتساوي دونك M اش كتساوي كتساوي H فوا نحل قوس واحد ديفيزي سور هادي هي بي نقدر دابا نقدر لا بغيت نعمل بار هي بلس ار عامل اش غيبقى ليا واحد موان بي. دونك واحد سور بي زائد ار عامل لي واحد موان بي يعني هادي راه عملنا غير بار هنايا ما درت والو. دونك هادي عطاتني واحد العلاقة ما بين لا ماس مونيتير ولا باز مونيتير. دونك شنو هو هاد واحد مقسوم على بي زائد ار عامل لي واحد ناقص بي. انا هذا هو الملتيبليكاتور هذا هو ك يعني ك ايكال واحد ديفيزي بار بي بلس ار عامل لي واحد ناقص بي. هذا هو الملتيبليكاتور دو كريدي. دونك بقينا جايين كنبرهنو
حتى لقينا بان كاين واحد العلاقه ما بين لا باز مونيتير و لا ماس مونيتير هي لو ملتيبليكاتور دو كريدي. دونك هاد لو ملتيبليكاتور دو كريدي هذه هي العلاقه ديالو النهائيه. دونك كنقولوا بان لي كريدي فون لي ديبو qui font les crédits etc. دونك هادشي الهدف ديالو كيبين لنا الاهميه ديال هاد الملتيبليكاتور دو كريدي. دونك كندخلوا لو رول دي ريزيرف اوبليغاتوار يعني R le ratio des réserves obligatoires ou le rôle de la préférence pour la liquidité B يعني la préférence pour les billets. Donc la formule del multiplicateur هي هذه هي K égale 1 sur R plus B moins R fois B. K égale 1 sur R plus B moins R fois B أو لا كما قلنا كديروا واحد على B زائد R عامل لي واحد ناقص B. دونك إلا خدينا إكزامبل مثلا خدينا إكزامبل ديال R هاد لو راسيو دي ريزيرف اوبليغاتوار هو 20% وخدينا B مثلا لا بريفيرونس بور لي بيي بور لي ليكيديتي 20%. دونك K لو ملتيبليكاتور دو كريدي غيولي واحد على 0.36 يعني غيولي 2.78 تقريبا غيولي 3. دونك بوتونسيالمون يعني تيوريكمون نظريا كنقولوا الكميه ديال لا موني يعني لا ماس مونيتير اللي غتكون عندنا في الاول تقدر تكون ملتيبليي كازيمون باغ 3 يعني اون بو يعني تقدر تطلع باغ 3 الا كان لو ريزيرف اوبليغاتوار 20% و لا بريفيرونس دو بيي 20%. دونك يعني كيبقاو يعني دي كريدي كيديروا دي ديبو ودي كريدي كيديروا دي ديبو ودي كريدي كيديروا دي ديبو كنبقاو غاديين مع الوقت. دونك هادوك لي كريدي كيبقاو كيتزادوا هادشي غيعطينا واحد لوغمونطاسيون ديال لا ماس مونيتير. يعني الا خدينا هاد ليكزامبل هذا ديال 2.78 مثلا ان كونتيتي مثلا ديال 100 تقدر تبقى تطلع توصل 278. الا كان هاد لو ملتيبليكاتور بقى خدام ترانكيلمون سور لو لون تيرم يعني ما بدلناش هاد 20% ديال ريزيرف راسيو دو ريزيرف اوبليغاتوار وهاد لي بيي موقع فيهم حتى شي بروبليم موقع فيهم حتى شي مشكل. سي كلير. دونك هاد لو ملتيبليكاتور دو كريدي عنده دي ليميت يعني عنده حدود وعنده دي ليميت. دونك لي ليميت ديالو عنده علاقه بواحد لا دوموند دو كريدي يعني من طرف لي زاجون ايكونوميك يعني على حساب لا سيتوياسيون دو كرواسونس نقدروا نوصلوا لواحد المرحله الناس ما بقاتش باغا تاخذ دي كريدي صافي الناس ما بقاتش باغا تاخذ دي كريدي الناس ما بقاتش باغا دير دي انفستيسمون ما بقاتش باغا تاخذ دي كريدي. دونك هنا الا ما بقاوش كيتعطاو دي كريدي اولا مثلا الطو دانتيغي مثلا هابط طالع بزاف ممكن شي حاجه اللي كتمنع ان الناس ياخذوا دي كريدي. دونك هنا هاد الملتيبليكاتور دو كريدي ما يمكنش يخدم. اولا ثانيا لاتيتود ديال لا بنك سنترال اللي كتقدر تحبس من لا كرياسيون مونيتير. دونك لا بنك سنترال كتقدر تحد من لا كرياسيون مونيتير يعني لا بنك سنترال كتحد من لا كرياسيون مونيتير يعني لا بنك سنترال كتقدر تطلع لو طو دانتيغي ديبيتور كتطلع دو طو دو ريسكونت كتطلع هذاك لو راسيو دو ريزيرف اوبليغاتوار وبالتالي لا بنك سنترال كتحبس هاد الميكانيزم ديال لا كرياسيون مونيتير. دونك هادشي غيأثر على الملتيبليكاتور ما يبقاش يخدم. ايضا لو رومبورسمون دي زونسيان كريدي يعني كتوقع ليا اون ديستريكسيون دو لا موني يعني الناس ملي كيجيو يخلصوا لي كريدي ديالهم وكيوليو هادوك لي كريدي اللي كيتعطاو قل من هادوك لي كريدي اللي كيترومبورساو. دونك هنا لا ماس مونيتير كتهبط من لا ماس مونيتير كتهبط حتى ديك لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي حتى هي كتاثر كلشي كيتاثر حتى لي ديبو كيتاثروا. دونك الملتيبليكاتور كيوقع ليه مشكل. وكاينين ايضا لي فويت دو ملتيبليكاتور دو كريدي الامور اللي كتخرج على السيطره ديال هاد الملتيبليكاتور دو كريدي. سي فويت انتيرون ليفي دو ملتيبليكاتور يعني مثلا
كنا كندويو قبيله على لا بريفيرونس دو ليكيديتي، عطينا في ليكزامبل 20% ولا 30%. دابا الا كانوا الناس كيجيو كياخذوا الفلوس بزاف ما كيتعاملوش بلي يعني كيخرجوا فلوسهم بزاف من لا بنك، كيخرجوا فلوسهم بزاف من لي غيشي. دونك هنا كاين عندي دي فويت، هاد لي فويت كيخسروا هاد التاثير ديال الملتيبليكاسيون. كاين ايضا لا تيزوريزاسيون. لا تيزوريزاسيون مثلا انا عندي بزاف، عندي واحد 10 مليون 20 مليون ديال الفلوس ديال الوراق عندي، ما كنمشيش نحطهم في لا بنك. اشنو كندير؟ كنمشي كنشد انا هذوك الفلوس كنحطهم عندي في الدار، كنحل واحد الصندوقه ولا كناخذ واحد الخزنه، واحد الكوفر فور، وكنحط فلوسي وكنسد عليهم، ما كنحطهمش في لا بنك. دونك هذوك كيتسمى لا تيزوريزاسيون، فلوس اللي خازنها انا كانزها، وهذا كيخسر هذاك الميكانيزم ديال كريدي ديبو. كريدي ديبو هذيك الفلوس كتسمى خارجه. هادشي كي هو ما كيخسر التاثير ديال هذا الملتيبليكاتور دو كريدي. دونك ايضا لي ديبو اللي كيداروا في واحد لا بنك اترونجير، يعني لو كريدي فينانس ان بيان اشتي و فابريكي ا ليترونجي. يعني مثلا واحد الشركه كاينه في فرنسا، انا بغيت ناخذ واحد لا ماشين دو برودكسيون من عند واحد الشركه اللي كاينه على برا، غنمشي غناخذ ان كريدي من لا بنك ديالي من المغرب، غيعطيوني واحد ديبو افي في الكونت بونكير ديالي، غنمشي انا غنخلص هذاك السيد اللي كاين على برا مثلا واحد البنكه اللي غادي يمشيو ليها هاد الفلوس غتكون على برا، البنكه اللي غيمشيو ليها هاد الفلوس غتكون على برا. دونك هذيك البنكه غادا تشد هذاك الدوفيز وغادا تمشي دير لي شونج شغل هذاك. المهم انا غنخلص بالدوفيز، هذاك الدوفيز هاد الكريدي غادي يمول ليا واحد العمليه ديال لاشا اللي كاينه على برا. دونك هذوك الفلوس الكريدي تعطى هنا، ولكن لو ديبو تحط على دوله خارجه على المغرب. دونك هذا ما غاديش تبقى لا فالور ديال الملتيبليكاتور اكزاكت. دونك يعني الملتيبليكاتور دو كريدي يعني كيشرح لينا بشكل نظري وبشكل قريب، يعني قريب يعني القدره ديال لي بنك انهم يخلقوا لا موني، كيعطينا العلاقه ما بين لا باز مونيتير ولا ماس مونيتير. ولكن راه في الواقع هذاك الملتيبليكاتور دو كريدي ما كتكونش لا فالور ديالو اكزاكت هي نفسها كما كنحسبوها في لا تيوري. داكوغ. دونك اصدقائي هذا كل ما يمكن لي نعطيكم على هذا الملتيبليكاتور دو كريدي. كنتمنى تكونوا استفدتوا ان شاء الله، كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا، وبارطاجيو هذا الفيديو مع لي زامي ديالكم، تابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من لي فيديو، وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش حتى هما يستافدوا. ديروا لايك للفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس. كنتمنى لكم التوفيق والى اللقاء.